الفصل الثاني أو الثالث أو كلاهما في بعض الأبواب من الكتاب أولها أي أول الفصول في هذا الكتاب بدل القول البغوي في المسابيح من الصحاح ما أخرجه أي أورده أو أخرجه من بين الأحاديث الشيخان أي يزعم صاحب المسابيح لما سيأتي من قوله وإن أثرت على الاختلاف الفصلين أو المراد في الغالب والنادر كالمعدوم أو أحدهما أي أحد الشيخين بزعمه أيضا وهما البخاري ومسلم في اصطلاح المحدثين وأبو يوسف ومحمد عند فقهاء الحنفية والرافعي والنووي عند الشافعية واكتفيت وفي نسخة وأكتفي وهو يحتمل المعلوم والتفاتا والمجهول من الماضي والمضارع المتكلم المعروف وهو أظهر بهما أي بذكرهما في التخريج وإن اشترك وسيلة لا تطلب إجزاء ولا جوابا فيه أي في تخريجه الغير أي غيرهما من المحدثين والمخرجين كبقية الكتب الستة ونحوها لعلو ودرجتهما أي على سائر المخرجين مع الفرق بينهما في الرواية متعلق بالعلو أي في شرائط إسنادها والتزام صحتها ما يلتزمه غيرهما من المحدثين وإن كان غيرهما أعلى مرتبة منهما في علو الإسناد فإن البخاري أخذ عن أحمد بن حنبل وهو أخذ عن الشافعي وهو عن مالك ولذا قال بشر الحافي إن من زينة الدنيا أن يقول الرجل حدثنا مالك كذا وهذا يحتمل أن يكون مدحا للإسناد بمقتضى العلم الظاهر ويحتمل ذما بناء على التصوف الذي مبناه على علم الباطن كما قال بعضهم حدثنا باب من أبواب الدنيا ولكنه محمول على ما إذا كان قصده السمعة وغرضه الرعاية وغرضه الرياء ثم اعلم أن الأئمة قد اختلفوا في شرطهما الذي اتضماه فإنه لم يصرح واحد منهما به في كتابه والأظهر ما قاله أبو عبد الله الحاكم وصاحب البيهقي أن شرطهما أن يكون للصاحبي المشهور بالرواية عن النبي صلى الله عليه وسلم راويان فأكثره ثم يكون للتابعي المشهور راويان ثقتان ثم يروي عنه من أتباع التابعين الحافظ المتقن المشهور وله رواة ثقات من الطبقة الرابعة ثم يكون شيخ البخاري أو مسلم حافظا متقنا مشهورا بالعدالة في روايته وله رواة ثم يتداوله أهل الحديث بالقبول إلى وقتنا هذا كالشهادة على الشهادة وقال شيخ الإسلام الحافظ ابن حجر الأسقلاني وهو انتقص في بعض الصحابة الذين أخرجا لهم فهو معتبر في من بعدهم فليس في كتابيهما حديث أصلا من رواية من ليس له إلا راو واحد فقط إله قيل والحاكم موافق على استثناء الصحابة فكأنه رجع عن الأول ثم المراد بقوله في مستدركه على شرطهما أو شرط أحدهما عند النووي وابن دقيق العيد والذهبي كأبي الصلاح أن يكون رجال ذلك الإسناد بآيانهم في كتابيهما أو كتاب أحدهما وإلا قال صحيح فحسبه مخالفته لذلك في بعض المواضع تحمل على الظهور هذا وقال السيد جمال الدين لو لم يكتفي المصنف بهما وذكر في كل حديث غيرهما ممن رواه كان أولى وأنسب أخرى وأسبب لأن الحديث وإن كان في أصل الصحة لا يحتاج إلى غيرهما لكن في الترجيح لا يستغني عن ذكر غيرهما لأن الحديث الذي رواه الستة مثلا لا شك في ترجيحه الذي لا رواه الشيخان أو أحدهما ولم يخرجه غيرهما وثانيها أي ثاني الفصول وهو المعبر عنه في المسابيح بقوله من الحسان ما أورده
غيرهما من الأئمة المذكورين وهم أبو داود والترمذي والنسائي والدارمي وابن ماجه، فإن أحاديث المصابيح لا تتجاوز عن كتب الأئمة السبعة وأكثرها صحاح، وثالثها وهو المعبر عنه بالفصل الثالث ما اشتمل على معنى الباب، أي على معنى أكد له الباب، ولم يذكره البغوي في الكتاب من ملحقات بفتح الخاء، من بيانية لما اشتمل مناسبة بكسر السين أي مشاكلة، وهي صفة ملحقات، والمراد بها زيادات ألحقها صاحب المشقات على وجه المناسبة بكل كتاب وباب، غالبا لزيادة الفائدة وعموم العائدة مع محافظة على الشريطة، أي من إضافة الحديث إلى الراوي من الصحابة والتابعين، ونسبة إلى مخرجه من الأئمة المذكورين. ولما كان صاحب المصابيح ملتزما للأحاديث المرفوعة في كتابه في الفصلين ولم يلتزم المصنف ذلك، نبه عليه بقوله: وإن كان أي المشتمل ماثورا أي منقولا مرويا عن السلف أي المتقدمين وهم الصحابة، والخلف أي المتأخرين وهم التابعون. واعلم أن تقديم السلف على الخلف ثابت في جميع النسخ المصححة، وكأنه وقع في أصل ابن حجر سهوا من تقديم الخلف على السلف، واعتمد عليه ولتوجيهه والتكلف. وقال الخلف وهم من بعد القرون الثلاثة الأول التي أشار النبي صلى الله عليه وسلم إليها بقوله: خير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم، وقدمهم مع أن رتبتهم التأخير كما صرح به هذا الحديث، لأن تقديمهم أنسب بالغاية المذكورة، لأنه إذا أتى بالماثور عنهم فما عن السلف أولى إله. ولا يخفى أن هذا لا يصلح أن يكون سببا لتقديم الخلف على السلف. نعم، لو اقتصر على ذكر الخلف ونقل في كتابه عن السلف لكان يوجه بهذا التوجيه، ثم قال: والسلف وهم أهل القرون ثلاثة الذين هم خير الأمة بشهادة نبيهم صلى الله عليه وسلم. وزعم ابن عبد البر أنه قد يكون في الخلف من هو أفضل من الصحابة مما تفرد به، والأحاديث التي تدل بها ضعيفة أو محمولة على أن لهم مزية من حيث قوة الإيمان بالغيب والصبر على مر الحق في زمن الجور الصرف، والمفضول قد توجد فيه مزية بل مزايا لا توجد في الفاضل. ومن ثم قيل لابن المبارك: أيما أفضل، معاوية أو عمر بن عبد العزيز؟ فقال: الغبار الذي دخل في أنف فرس معاوية مع النبي صلى الله عليه وسلم خير من مثله عمر بن عبد العزيز كذا وكذا مرة. ولا يخفى أن ابن عبد البر ما أراد إلا هذا المعنى بهذه الحيثية بعينها، وهي أن الخلف قد يوجد فيهم الكمالات العلمية والرياضات العملية والحقائق الأنسية والدقائق القدسية وخالات من الكرامات وخوارق العادات، بحيث إنهم يكونون أفضل من بعض السلف ممن ليس له ذلك، كأعرابي رأى النبي صلى الله عليه وسلم من بعد، فإنه لا يقال في حقه إنه من جميع الوجوه أفضل من جميع الخلف من الأئمة المجتهدين والمشايخ المعتبرين. وأما فضيلة نسبة الصحبة فلا ينكر مؤمن شرفها، فإنه بمنزله الأكثر في عظم التأثير. ثم تفسير السلف والخلف على ما شرحه وإن كان صحيحا في نفس الأمر، ولكن لا يلائم كلام المصنف، فإنه ما يروي في كتابه إلا عن الصحابة والتابعين، ويدل عليه أسماء رجاله المحصورين في ذكر الصحابة والتابعين، فإذا فسر السلف بهم فلا يبقى لذكر الخلف معنى، وهذا خلف. ثم أي ما ذكرت أن التزمت متابعة صاحب المصابيح في كل باب، إنك أيها الناظر في كتابي هذا إن فقدت أي من محله حديثا أي من أصله الذي هو المصابيح في باب مثلا أو في كتاب أيضا، والمعنى ما وجدته بالكليته، لئلا
يشكل بنقله من باب إلى باب كما فعله في مواضع من الكتاب، فذلك أي الفقد وعدم الوجد ليس صادرا عن طعن أو سهو، بل صدر عن تقرير أي عن وقوع تكرار وكافي بسابه أسقطه أي أحذف ذلك الحديث لتقريره وأذكره في موضع آخر بعينه من غير تغييره، إذ لا داعي إلى إسيانه بعد ظهوره وبيانه. وإن وجدت آخر أي صادفت حديثا آخر بعده بالنسب بدل بعض من كل أي حال كونه متروكا أي بعده حال كونه جاريا أو بناء على اختصاره، يعني اختصار مخرجي للسنة. ويؤيده قوله فيما بعد أتركه وألهكه، ويحتمل عود الضمير إلى الحديث. ويؤيده قوله أو مضموما إليه تمامه، كذا ذكره الشيخ مشايخنا مير كشاه واقتصر الطيبي على الأول وتبعه ابن حجر والأزهر الثاني، كما أفاده سيد جمال الدين، لأنه حينئذ يكون الكلام على نسق واحد، وأما على الأول فيحصل تفكيك الضمير وهو غير ملائم. ثم المعنى أو وجدت حديثا آخر مضموما إليه تمامه الذي أسقطه البغوي أو أتى به في محل آخر، فعن دا اهتمام الفاء جزائية أي فذلك الترك والذم لم يقع اتفاقا، وإنما صدر ونشأ عن موجب اهتمام. وقيل عن بمعنى اللام أي فهو لأجل باعث اهتمام اقتضى أني أتركه أي على اختصاره في الأول، وألهكه الواو بمعنى أو كما في نسخة أي وألهكه في الثاني لفوات الداعي والسبب إلى اختصاره، فهو نشر مرتب. قال الفاضل الطيبي ذلك بأن تلك الرواية كانت مختصرة عن حديث طويل جدا، فأتركه اختصارا، أو كان حديثا يشتمل على معان جمة يقتضي كل باب معنى من معانيته، وأورد الشيخ كلا في بابه، فاقتفينا أثره في الإيراد. وما لم يكن على هذين الوضعين أتممناه غالبا. قال السيد جمال الدين كرره الشارح وهرره، أسند الاختصار والإتمام بصيغة المتكلم مع الغير من غير أن ينقل هذا الكلام من المؤلف، وهذا الأمر من الشارح يحتمل أن يحمل على سماعه من المصنف، ويحتمل أن يكون مراد الشارح أن هذا مقصود الماتن، والله أعلم. وإن أثرت بتثليث المثلثة والفتح أولى أي اطلعت أيها الناظر في كتابي هذا على اختلاف أي بيني وبين صاحب المسابيه في الفصلين أي الأولين، وبيان الاختلاف قوله من ذكر غير شيخين أي من المخرجين في الأول أي في الحديث المذكور في الفصل الأول، وذكرهما أي أو من ذكر للشيخين في الثاني أي من الفصلين، بأن يسند بعض الأحاديث فيه إليهما أو إلى أحدهما. فاعلم جزاء الشرط أي إن اطلعت على ما ذكر، فاعلم أنه ما صدر عني سهوا أو غفلة فلا تظن هذا، واعلم أني بعد تتبعي أي تفحصي وتخصصي كتاب جمع تثنية مضاف أي كتابين، أحدهما الجمع بين الصحيحين أي بين كتاب البخاري ومسلم المسميين بالصحيحين للحميدي، متعلق بالجمع وهو بالتصغير نسبة لجده الأعلى حميد الحافظ أبي عبد الله محمد بن أبي نصر الأندلسي قرطبي، وهو إمام عالم كبير مشهور، ورد بغداد وسمي أصحاب الدار قطني وغيرهم، ومات بها سنة 80 و400، وجامع الأصول بالجر عطفا على الجمع أي، والآخر جامع الأصول أي الكتب الستة للإمام مجد الدين أبي السعادات المبارك بن محمد الجزري الشهير بابن الأسير، وله أيضا مناقب الأخيار وكتاب النهاية في غريب الحديث. كان عالما محدثا لغويا، وكان بالجزيرة وانتقل إلى الموصل، ومات بها عام 600
اعتمدت على صحيحي الشيخين ومتنيهما وعطف البيان، وإنما لم يكتفي بهما لأنه ربما يحتمل أن يتوهم أن تتبعه واستقراءه غير تام، فإذا وافق الحميدي وصاحب الأصول يصير الظن قويا بصحة استقرائه للموافقة، ولو اكتفى بتتبع الجمع بين الصحيحين وجامع الأصول لاحتمل وقوع القصور في استقرائهما. وبعد اتفاق الأربعة يمكن الحكم بالجزم على سهو البغوي. وإن رأيت أي أبصرت أو عرفت أيها الناظر في المشكاة وأصلها مع أصولهما اختلافا في نفس الحديث أي في متنه لا إسناده، بأن يكون لفظ الحديث في المشكاة مخالفا للفظ المصابيح، فذلك أي اختلاف ناشئ من تشعب طرق الأحاديث، أي من اختلاف أسانيدها ورواتها، حتى عند المؤلف واحد إذ كثيرا ما يقع للشيخين أو أحدهما أو لغيرهما سوق الحديث الواحد من عدة طرق بألفاظ متباينة مختلفة المعاني تارة ومؤتلفتها أخرى، ولعلي للإشفاق أي إذا وجدتني أثرت لفظ حديث على الذي رواه البغوي في المصابيح، لعلي ما اطلعت أي ما وقفت على تلك الرواية التي سلكها الشيخ أي أطلقها وأوردها في مسابيحه رضي الله عنه، إذا هو إمام كبير واطلاعه كثير، فأخذفها وآتي باللفظ بالذي اطلعت عليه، وقليلا ما تجد زيادة ما لتأكيد القلة، ونسب قليلا المصدرية لقوله أقول أي، وتجدني أقول قولا قليلا ما أي في غاية من القلة، والمقول قوله ما وجدت هذه الرواية أي مثلا في كتب الأصول أي أصول الحديث من الكتب المبسوطة التي هي أصول 7 عند الشيخ.